أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلا لك باكن نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجائلون ما عليها صيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف ورقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بالناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. وكأن من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام الله والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجون من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمر ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أيما ما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك السبيل وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الملك لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربي إنه لا يفلح الكافرون وقل ربي اغفر وارحم أنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دهورا ولهم عذاب واسب إلا من كتب الكتبة فأتبه شهاب ثاقب فاستفتهم هم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن الذي الجبار المتكبر سبحان الله أما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس نعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك نعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وزرع نعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها وشر ما زرع في الأرض وشر ما يخرج منها ومن فتن الليل والنهار ومن توارق الليل إلا تارك يترك بخير يا رحمن أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد كله لله نعوذ بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه من شر ما خلق وزرع ومن شر الشيطان وشركه بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलियुल अज़ीम फल्लाहु खैरुन हाफ़िज़ा वहुव अरहमुर राहिमीन व हिफ्ज़ मिन कुल्लि शैतानिम मारिद व हिफ्ज़ ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम व हफ़िज़नाहा मिन कुल्लि शैतानिर रजीम इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफ़िज़ बल हुवा क़ुरआनुम मजीद फ़ी लौहिम महफ़ूज़ व युरसिलु अलैकुम हफ़ज़ा इन्न रब्बी अला कुल्लि शैइन हफ़ीज़ लहू मुअक़्क़िबातुम मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फ़िहि यहफ़ज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून व कुन्ना लहुम हाफ़िज़ीन व रब्बुका अला कुल्लि शैइन हफ़ीज़ अल्लाहु हफ़ीज़ुन अलैहिम व मा अंत अलैहिम बिवकील व इंदना किताबुन हफ़ीज़ व इन्ना अलैकुम लहाफ़िज़ीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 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 बिस्मिल्लाहि शाफी बिस्मिल्लाहि काफ़ी बिस्मिल्लाहि शाफी बिस्मिल्लाहि काफ़ी या शाफ़िअल अमराज़ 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 या दाफ़िअल बलियात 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 या काफ़िअल मुहिमात या काफ़िअल मुहिमात या काफ़िअल मुहिमात या काफ़िअल मुहिमात या हलाल मुश्किलात या हलाल मुश्किलात या हलाल मुश्किलात या हलाल मुश्किलात या खैरुन नासिरीन या खैरुन नासिरीन या खैरुन नासिरीन या खैरुन नासिरीन या खैरुल फातिहीन या खैरुल फातिहीन या खैरुल फातिहीन या खैरुल फातिहीन या खैरुल हाफिज़ीन या खैरुल हाफिज़ीन या खैरुल हाफिज़ीन या खैरुल हाफिज़ीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन अल्लाहुम्मा फज्जिरिल उक़द अल्लाहुम्मा फज्जिरिल उक़द अल्लाहुम्मा फज्जिरिल उक़द अल्लाहुम्मा अंसिफिल उक़द अल्लाहुम्मा अंसिफिल उक़द अल्लाहुम्मा अंसिफिल उक़द अल्लाहुम्मा हरिकिल उक़द अल्लाहुम्मा हरिकिल उक़द अल्लाहुम्मा हरिकिल उक़द अल्लाहुम्मा हरिकिहा अल्लाहुम्मा हरिकिहा अल्लाहुम्मा हरिकिहा अल्लाहुम्मा हरिकिहा अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन फिद दिमाग अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन फिद दिमाग अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन फिद दिमाग अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन फिल उनक अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन फिस सदरी वल क़लब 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 अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन फिल मियाद वल बुतून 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 अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन फिर रजलैन अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन फिल यदैन अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन फिल कदम अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन फिल जसद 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 या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहर अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहर अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहर अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन मदफूनिन इंदल बुयूत अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन मदफूनिन फिल कुबूर अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन मकतूब अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला यहूद वन नसरा वन हुलूस अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन हुनु यहूद वन नसरा वल हुनूस अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिन फिल जुनून अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरिल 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 जुनून अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला यहूद वन नसरा वल हुनूस अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ला सहरल यहूद वन नसरा वल हुनूस अल्लाहुम्मा अब्तिल सहर तफरीक बैनल मरी व ज़ौज अल्लाहुम्मा अब्तिल सहर तफरीक बैनल मरी व ज़ौज अल्लाहुम्मा अब्तिल सहर तलाक अल्लाहुम्मा अब्तिल सहर तलाक अल्लाहुम्मा अब्तिल सहर तलाक अल्लाहुम्मा अब्तिल सहर तलाक अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार ज़िना अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार ज़िना अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार ज़िना अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार जान अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार जान अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार जान अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार जान अल्लाहुम्मा अब्तिल सहरल आशिक अल्लाहुम्मा अब्तिल सहरल आशिक अल्लाहुम्मा अब्तिल सहरल आशिक अल्लाहुम्मा अब्तिल सहरल आशिक मिनल जान अल्लाहुम्मा अब्तिल सहरल आशिक मिनल जान अल्लाहुम्मा अब्तिल सहरल आशिक मिनल जान अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार मर्ज़ अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार मर्ज़ अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार मर्ज़ अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार मर्ज़
بسم الله يحرك كل سحر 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 بسم الله يحرك كل جن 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 كل سحر في النار كل سحر في النار كل سحر في النار كل سحر في النار كل جن من نار كل جن من نار كل خادم السحر من النار كل خادم السحر من النار كل جان من النار كل جان من النار كل جان من النار نار حامية نار حامية نار حامية سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا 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 نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين يا حفيظ يا سلام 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 سلام قولا من رب الرحيم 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 صم بكم أمي فهم لا يرجعون صم بكم أمي فهم لا يرجعون صم بكم أمي فهم لا يرجعون فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم احفظ من شر الجن اللهم احفظ من شر الجن اللهم احفظ من شر الجن اللهم احفظ فروجنا من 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 الجن اللهم احفظ أبصارنا من الجن اللهم احفظ أبصارنا من الجن اللهم احفظ أبصارنا من الجن اللهم احفظ قلوبنا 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 من الجن اللهم احفظ آذاننا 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 من الجن اللهم احفظ بطوننا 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 من الجن اللهم احفظ أجسامنا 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 من الجن اللهم احفظ رؤوسنا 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 من الجن اللهم احفظ ظهورنا من الجن اللهم احفظ ظهورنا من الجن اللهم احفظ ظهورنا من الجن اللهم احفظنا من الآفات والبليات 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 وبارك لنا في الرزق والأمر والحسنات اللهم احفظنا يا حفيظ يا فياض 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 انصرنا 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 فإنك خير الناصرين فإنك خير الناصرين فإنك خير الناصرين وافتلنا واحفظنا فإنك خير الحافظين واحفظنا فإنك خير الحافظين واحفظنا فإنك خير الحافظين فثبتنا وانصرنا فثبتنا وانصرنا فثبتنا وانصرنا فثبتنا وانصرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين.